عسلامة. Sujet اليوم على المنافقين. النفاق ولا برشا في تونس، عبارة باش تمشي تشري باجيت وتروح، وفما كل منافق وكيفاه، فما اللي تنفق في وجهك كيما هكا. اهلا ولدي، عسلامة، لاباس عليك؟ انت عارف قداش نحبك ونحب امك، سلام على امك. باهي. وبعد ما تمشي السخطة هذا شنكرهو. وعندك منافقين فيسبوك يتنفقوا ويترهدنوا مع بعضو. السخطة هذا ديما هو يهبط في منظرو مخيبو. صدمة كبيرة يا والقلب. وكل يحكيو على الصلاة والدين وهو ما يعرفوش يتوضا. توضوا بالماء وما صلوش. وعندكم نفاق الاصحاب هذاك بالذات خلي وسطكم. تعرف لؤي انت اكثر خو نحبه في الدنيا، انت خويا اللي ما جابتوش امي. اي نعرف، حتى انت زاد خويا اللي ما جابتوش امي. وبعد ما تمشي انت خويا ما جابتوش امي من لمارك يخسي في روحه عبد والله يحرز خاطر باش يقدي المونتاج تاع الفيديو ملا. وفما النفاق بطريقة خاصة. حق اساسية عجبتك منقلتي هذه؟ مازلت خذيتها جديدة باهيه. محليها تفتق بالزين ما شاء الله، والله طالعه له خيتي محليها. وبعد ما تمشي من لا حالة تو هذه منقلة تي ما تجيش عليها جملة واحدة. منافقين قبي قبي. وتو يا جماعة sujet اليوم، في إذا عجبك الفيديو متنساش باش تعمل abonner وتعمل j'aime وخاصة ال partage. وتو bye bye.